اليوم طلعنا بالسيارة وصلنا تقريبا ساعتين جنوب عاصمة سلطنة عمان مسقط. متوجهين على مدينة اسمها صور. اسمها زي صور الموجودة بلبنان تقريبا، بس هاي مختلفة تماما. الموقع الجغرافي المهم لهاي المدينة خلاها من أهم المدن التاريخية على مر العصور. تقع على مضيق هرمز مباشرة اللي بيربط بين الخليج العربي وبحر العرب. الهدف الأساسي كان من زيارتنا لصور هو إن نروح نشوف أقدم مصنع لصناعة السفن الخشبية بالعالم. علي العريمي ورث هاي الحرفة عن أجداده، وهو حاليا اللي بيصنع السفن الخشبية. مش راح تصدقوا قديش هذا المصنع غريب من نوعه، ما في مادة مستخدمة غير الخشب والمسامير لصناعة هاي السفن الضخمة. المصنع هذا يعتبر من أقدم المصانع الخليج العربي بشكل عام، من أقدم المصانع، يمكن يعود تاريخه ل 1730، وهذا توارث يعني أفضل عن جد جيل بعد جيل. إن شاء الله بتسلموا لأولادنا. إن شاء الله عز وجل بإذن الواحد الأحد، يعني أتمنى إنه يستمر ما يوقف. شو طبيعة الخشب اللي بتستخدموه يعني، وين بتجيبوه كمان؟ سابقا كانوا يجيبوا من الهند، يجيبوا من يعني الناس اللي تسافر أول وهم جايين يجيبوا الخشب معهم. صناعة السفن عندنا شو الأشكال مختلفة لكن بدون خرائط. احنا الشكل نعرفه، انت لما يجيك الزبون يقول لك أنا عاوز مثلا بوم أو عارض غنجة أو صنبوق، يعطيك الطول والعرض، بس الأشكال هذه احنا نسويها، احنا بدون خرائط نعمل. أنت ما بدون خرائط كمان؟ أيوة. على الخبرة. أيوة بدون خرائط. فعندك أشكال مختلفة ومقاسات مختلفة، يعني ما ممكن تقول هذا مقاس واحد بس خلاص ما ماشي عليه. يعني كل سفينة إلها مقاسات، إلها خصوصية. أيوة. one of a kind يعني. طيب. شو الأشياء أو المواد اللي بتستخدموها في الصناعة؟ يعني هذا الخشب هو العنصر الأساسي. أيوة. غير الخشب يعني مثلا بدك تركب أشياء، بدك تدخل، بتستخدم أشياء ثانية لأنها هي بتضل في البحر ما بتطلع. هو خشب اللي يمسك الخشب مسمار. مسامير. مسامير ولا اللي هو النتبلت هذا دراغ يعني، فبس فقط لا غير، ما في شيء ثاني. حديد مش حديد، لا كله خشب. كله خشب. هذه انواع الخشب اللي نستخدمها. في اخشاب عمانيه اللي هو هذا مثل قرط. هذا وين باي مكان بالسفينه ولا هذا داخل الضلوع الداخليه، لا ضلع اللي بيجي تحت هيك مقوس. ايوه بكون في كذا واحد على مدار على طول السفينه، من مقدمه للمؤخره متروس. هذا يروك، هذا يروكو ودبيمه. هذه اخشاب افريقيه بعد نستخدمها. هذا مثل البيمات لها على السطح، السطح في بيمات تحت مربع، هذه نستخدمها حق البيمات. اما الالواح الخارجيه نستخدم هذا للسطحه، والتحت عند ضرب الماء من هنا نستخدم هذا الخشب. يعني شو انه هذا ما بتاثر في الماء؟ لا. شجره اسمها لا، هذا مثل الساق، لكن هذا شوي ارخص لانه ما تقدر تستخدم كل الساق من تحت لفوق، الحين مكلف جدا. هذا مثل اسمه النيل اللي هو الشريش حنسميه. هم تستخدمه بالسفينه، لكن اشياء مثل الكراسي. هذا ثقيل. هذا نفس المقاس هذا وهذا. شوف هذا كثير ثقيل. هذا الثنتين كنا نستخدمهم حق العمود الفقري للسفينه تحت. الكيل هذا. بس هذا خشب هندي وهذا خشب ماليزي. هذا اسمه بلينجا. وهذا الجنقلي. هذا السد. هذا خشب السد. طبعا هذا الخشب ما بيصير عليه شيء مع التاريخ، مع الوقت، مع العمر نهائي. وهو تقريبا يعني هو اغلى انواع الخشب. الصبغ مع هذا هو اغلى انواع خشب هذا. هو التك، هو نفسه التك. طب وبالنسبه هلا هي كلها سفن شراعيه كده. سفن شراعيه، لكن الحين تختلف في المحركات. بعد تحط محركات في محرك، وفي ناس تطلب بعد مع الشراع محرك. من الالف الى الياء كل شيء بتصنعه في مصنع، ما في شيء. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. ما بتجيب شيء جاهز لا شيء جاهز لا، يعني بس بتجيب مواد الخام. مواد الخام اصنعها بنفسي. المصنع هذا يختص يعني شو السفن هذه، صناعه السفن هذه
يعني غير ما تحصلها برا، نفس الحمام نسميها الريمات، ممكن تحصل نفس الشكل نفسه لكن انا يعني جسم السفينه يعني. مثل هذا يسموه البدل. هذا شوف الشكل ما له غير. هذا هذا النوع يمكن يجي 3 أو 4 أنواع يكون مؤخرة نفس الشكل، لكن المقدمة تكون مختلفة وأسماءها مختلفة. هذا النوع بدل اللي هو المؤخرة مالته هذا والمقدمة نفس هذا. تمام. هذا يكون هذا البدل. في البقارة اسمها بقارة، تكون مؤخرتها نفس الشيء، لكن المقدمة تكون تقريبا مثل المقدمة هذه، لكن الراس يكون صغير. البقارة. وفي البتيل المؤخرة نفس الشيء، اللهم شوية مختلفات، لكن هذا هنا نفس لفوق. وهذا نوع البوم. ايوه. هذا معروف دول الخليج كامل يعني. شفت زي بالدوحة خطر موجود. نفس تقريبا يعني. البوم موجود بالدول الخليج، موجود في كل دول الخليج موجود. وهذا الغنجة. ايوه. هذا الغنجة خصيصا هنا في صور يعني. فعلا ما تحصلها برا نهائي. لا. في نوع ثاني اسمه البغلة او البغلة. هذه يعني قريبة منها، لكن شوية اختلاف هنا في الراس، شوية طويل كذا يجي ومدور، ما نفس اللي وفي اختلاف هنا في الجسم هو. هذا كله يعني نموذج مصغر من السفن الحربية. ايوه، من السفن القديمة الشراعية كانت أول تستخدم. وفي عندنا سفينة السنبوك هذا الشكل. قريبة من هاي بس شوي. قريبة من هاي، لكن هذه تكون هذه الدفة مالها تكون وراء سيدة. هذه السفينة موجودة في ميناء العقبة. عندنا بالأردن. ايوه. والله. وعند الملك عبد الله. يا سلام. هذه مصنوعة هنا عندنا. مصنوعة خصيصا للملك عبد الله. ايوه، بطلب من صاحب الجلالة السلطان قابوس. وبهيك نكون خلصنا رحلتنا اليوم لمدينة صور. وأنا شخصياً بتمنى إنه يضل هالمصنع شغال على مر الأجيال، وعلي العريمي يورث هذا المصنع لأولاده، ويضلوا محافظين على القيمة التاريخية والإرث الثقافي لهاي الحرفة. وكالعادة بشوفكم بفيديو جديد بمكان بعيد، استنونا.